Normal. Donc انا من الاول حبيت تزعف تزعف، بصح قلت لكم من الاول انا كطفله ما تجيبوهاش، خاطر انا ما نقدرش ندير، كاين عفايس ما نقدرش نديرهم. نقطة الى السطر. طفله ما تجيبوهاش، ولا هاد الطفلة جات غير على هذه، ماشي جينا جات نسرينا جاية الاخرى جايين كاع. ماشي حاب ندير مشاكل كاع. بصح معليش واحد بعدا. كاين حاجات باينين، donc سبحان الله تحب ترجعوني انا ماشي مليح. واحد قعد يا واحد ما تبهدلناش، زعما جينا حنا من طرف الدنيا لهنا باش تولي دير لنا هكا. اقعد اقعد اقعد. عادي. واش قلتي؟ انا قلت لك خلاص. ما ماشي معايا راك عليا واحد. دا شوفي، d'un côté كي لينا عندك شافيس جايبك بلي حيجيبوك حلقة حيسقسيوك حاجات ما fallait pas يسقسيوهم لك، ولا حاجات ماكش حابة تحكي عليهم، وانا insistit انه كي نجيب ضيف باين يعطيني la liberté نسقسيه واش نحب. دوك انت انا حشمت منك ما قدرتش نقول لك ما تجوزيش، وهما دوك حشمت منهم اللي قلت لهم لا لا ولا لا ولا لا، هذه ما تنداش هذه ما تنداش، ومن بعد يرجعوني انا ماشي مليح، ومن بعد كي نتقلق نولي نبان عيان، نولي نبان انسان ماشي مليح، هكا نولي شغل نبان راني ندير في سكارة ولا حاب ندير ال buzz ولا حاب ندير مشاكل منا. شغل ça sert à rien. دوك انا من الاول نبدا حلقة عادي، ومن بعد مع التالي تولي فيها مشاكل، نولي نبان لك ماشي مليح ولي نبان ليهم ماشي مليح. سيبني. بعد ما تبهدلهم بعد تقولوا لي الميكرو تاعي. لينا t'es libre، انا شحال نقول لك، حبي تكملي حلقات حبي تخرج. بصح راه واش انا مازال نتكلم. ما على باليش واش انا هذيك هذيك الحكاية انا من الاول القصة. قلت ما قلتلكش غلط، ما من نسرين قلت لها، قالت لي ماشي problème، تسمى دي avant ما نجي هضرنا في هاد ال sujet. لينا يا درا وجهك من الصباح كنت تصفر.